حفل زفاف ابنة الفنانة بدرية طلبة. حالة من السعادة بتسيطر على الفنانة بدرية بسبب احتفالها بزفاف ابنتها الصغرى سلمى صاحبة 26 عام، وذلك في أجواء عائلية بحضور نجوم الفن والأصدقاء. كما قدمت الفنانة المقربين لديها وأصدقائها حلويات على شكل خرزة زرقاء قائلة: اللي يحسدك نرميله خرزة زرقاء في عينيه. حضر عدد من نجوم الفن ومن أبرزهم الفنانة سوسن باترو بوسي وأيتن عامر ومنال سلامة ومرهان حسين. وحي حفل الزفاف المطرب هيثم شاكر والمطربة الشعبية بوسي.